يا اهلا وسهلا. يا اهلا وسهلا دكتور. ايه اللي انا قلت لك فكرني بيه بقى؟ لا، المره اللي فاتت قلت لي فكرني بمقوله مالي وللدنيا. طيب هي مقولة مالي وللدنيا دي اصلها ايه؟ مش عارف. ده حديث نبوي عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه انه دخل على النبي صلى الله عليه وسلم وهو على حصير قد اثر في جنبه، فقال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم لو آذنتنا ففرشنا لك عليه شيئا يقيك منه. نحط لك حاجة كده. صلى الله عليه وسلم. ركز في الحكاية، حاجة مش سرير كومفورت، مش مرتبة سفنج وواتر بيد ومش عارف ايه والكلام ده، يا دوب حاجة تقيك منه. فراح قايل له ايه؟ قال له مالي وللدنيا، ما أنا والدنيا إلا كراكب استظل بشجرة ثم راح وتركها. نقف عند مالي وللدنيا. الرسول عبر على انه حته القطن اللي هيحطوها ولا السفنجه اللي فوقيها دي، طيب ده لو كان في سفنجه ايامها يعني، اعتبرها انها دنيا. يبقى هو مقلل توقعاته جدا، رافع المعقولات جدا، ولذلك كان يأنس بالثريد وبالعيش السخن وبالزيت الكلام ده هيدخلنا لمعنى مهم جدا في حياتنا، وبالذات في تراثنا الاسلامي، اسمه ايه؟ الزهد. لو تفهم الزهد بطريقه فهمنا للالم واللذه ورفع المعقولات وخفض التوقعات هنبقى سعداء. ولو فهمنا ان الدنيا كشجره استظل بها عابر سبيل هنبقى مبسوطين. ولو فعلنا اللي قلناه قبل كده، الاثر المرفوع عن عبد الله بن عباس اظن وعن عبد الله بن عمرو بن العاص، ناسي والله، اللي هو اذا اصبحت فلا تنتظر المساء واذا امسيت فلا تنتظر الصباح. انا اظن انه الحياه ابسط بكثير مما يعني أشكل على الناس وتعب الناس. فلو فهمنا حتة مالي وللدنيا وخففنا بقى من أعباء كتير احنا عاملينها وحاجات متعلقة عفش البيت والأفراح والعزايم والمش عارف، أظن إنه الحياة هتختلف بشكل كبير، وحنلقي عن كواهلنا أثقال هتريحنا جدا. وساعتها هنعرف يعني إيه لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. احنا اللي كلفنا أنفسنا ما لا طاقة لنا به. يعني الصحة النفسية مرتبطة بمدى تكليف نفسي ما لا أطيق في موضوع فرش البيت ومدى مثلا، تخفيف أو كده. يعني فرش البيت ممكن يأثر على صحتنا النفسية؟ طبعا. إزاي؟ ممكن نأجلها لما نتكلم على التخلية، لأنه احنا هنيجي نتكلم على التخلية وساعتها هنتكلم على أثر تخلية الحاجات، العفش والبيت والابلكيشنز اللي في التليفون على الصحة النفسية. دي نخليها في التخلية إن شاء الله. طيب ناخد سؤال تاني. أيوه. دلوقتي احنا كل ده بنحاول نقرا نفسنا بشكل كويس. طب هل معرفة ان انا مخلوق ومعرفتي بالألم واللذة والكلام ده، هل ده معناه ان انا بقيت اقدر ان انا اقرا نفسي او ادعي كده؟ جميل. احنا القراءة بنقسمها لقسمين. قسم خدنا فيه تقريبا 4-5 جلسات لحد دلوقتي، اللي هي ان انا اعرف القراءة العامة، انه في حاجة عندي وعند الكل، انني كائن ايه؟ مخلوق. طيب يبقى بابا مخلوق، فكل اللي قلته عن نفسي يحق في والدي وفي والدتي وفي مراتي وفي اولادي. نعم. وفي مدرسي وفي الدكتور اللي في الجامعه وفي الطبيب لو فهمنا الكلام ده، كل اللي هنتكلم عليه بعد كده هينطبق على كل دول. ولو عرفنا نطبق الكلام ده ساعتها لن نتوقع من الناس اكثر مما لديهم. احنا يعني مثلا لما تيجي واحده مصدومه قوي انها اكتشفت انه باباها مثلا عنده معصيه، طب ما هو نفس بشريه يا بنتي. لا ما ينفعش، بابا ما ينفعش يغلط. مين اللي قال لك ده؟ وريني ايه القرآن اللي بيقول الكلام ده؟ فين النص الشرعي اللي عندك اللي بيقول بابا ما ينفعش يغلط؟ ابوكي لا بيغلط، هي بس بتحز في النفس انه انا ما كنتش عايزه، صحيح، ولا انا عايز، طيب، ولا هو عايز، انما يخطئ. ولما هنتكلم عن قبول الضعف يمكن هنفصل في الكلام ده اكتر. يبقى القراءة العامة ان انا اعرف انني كائن مخلوق من نفس، روح وجسد، وكل ما تكلمنا عنه في الحاجة والألم واللذة ينطبق عليه. لكن الكلام ده هيحتاج بعد كده الى قراءة خاصة. من انا كعبد الرحمن؟ طبعا عرفت ان انا مخلوق، بس هل انا نسخة من حد تاني؟ لا، انا طيب ده هيتطلب بقى الكلام اللي جبنا يعني شيء من ملامحه قبل كده لما اتكلمنا عن كراسة قراءة النفس لو فاكر. بس قلنا انه هنفصل فيها بعدين. اهو ده هيجي بقى يمكن مش في الجلسة النهارده، اظن في جلسة بكرة. هي ايه القراءة الخاصة؟ هو ازاي اقرأ عبد الرحمن بعد ما عرفت انه عبد الرحمن مخلوق وجسد وروح والكلام ده. لكن في حاجة انا محتاجها قبل ما اخش في الحتة دي. إيه اللي هي ايه؟ خليني اسألك، هي ايه حاجة الحاجة؟
حاجة الحاجة. ما حاجة الحاجة؟ سؤال صعب ده يا دكتور. حاجة الحاجة، مش أنا عندي حاجات؟ اه. الحاجات دي محتاجة حاجة اللي هي إيه؟ التعبير عنها. ودي قصة لوحدها. إيه اللي ممكن يوصل اتنين للطلاق؟ عندها حاجات وعمرها ما عبرت عنها، عنده حاجات وعمره ما صرح بيها. ايه اللي ممكن يخلي اتنين صحاب فجأة يروح واحد فيهم منفجر وقال له خلاص مفيش علاقة بيني وبينك، او فجأة عمل له بلوك؟ كان عنده تراكمات لم يعبر عنها. طيب الحاجات اللي اتكلمنا عنها كلها دي تحتاج الى ان يعبر عنها. يبقى احنا دخلنا في موضوع مهم جدا وهو التعبير. يعني كأننا نقصد يا دكتور انه كل احتياج انا بحتاجه المفروض ان انا اعبر عنه مباشرة، ما اخلوش الفكرة والشعور ستحتاج الى تعبير. نعم. اللي هو سلوك. طيب طبعا التعبير ده له صور مختلفة ممكن يعني نعدي عليها بعدين، انما نعم اي حاجة موجودة عندي الاصل ان يعبر عنها. طيب الكلام ده طبعا هيدخلنا في حتة التعبير، فكالعادة نسأل السؤال الاول اللي هو ايه؟ ما هو التعبير؟ نعم. طيب التعبير جاي من ايه؟ من عبر. عبر يعني ايه؟ انتقل من مكان الى مكان باختصار، او حمل من مكان الى مكان. طيب وبالتالي التعبير بالمنظور النفسي هو انك انت تحمل الفكره والشعور من جوه لفين؟ لبر. لبره. واضحه دي؟ واضحة. جميل. التعبير يلزمه حاجه تانية علشان ياخد اثره ويؤتي اكله زي ما يعني كما يقال، انه يبقى صادق. ليه؟ اصله لو ما بقاش صادق هنخش في معضله كبيره اسمها ايه؟ المخادعات. اللي هو ان انا اكذب على نفسي، ان انا اظهر غير ما ابطن وصولا الى النفاق. طيب لكن خليني في الاول، يبقى التعبير هو مجرد حمل شيء من مكان الى مكان، وعشان كده بيقول لك عبير الزهر اللي هو الحاجه اللي اتنقلت. طيب أيوه. كل ما يتعلق بكلمه التعبير. طيب عبور من مكان الى مكان الى اخره. طيب التعبير ده مهم ليه؟ برأيك بناء على كل اللي فات التعبير مهم ليه؟ هو احنا ما دام قلنا ان هو حاجة الحاجة، يبقى انا عشان اقضي الحوائج بتاعتي محتاج ان انا محتاج ان اعبر. انا اديها منفذ الى الخارج. نعم. طب لو ما فيش منفذ الى الخارج هيحصل ايه؟ هتفضل ضغط عليا. تراكم، وبالتالي ضغط نفسي. وبالتالي التعبير حاجة مهمة جدا علشان انفس عن نفسي. طيب يبقى اول اهمية للتعبير التنفيس. نعم. ولذلك الناس يقول طب يا دكتور عبرت وبعدين؟ قبل بعدين، مجرد انك عبرت عارف التنفيسه دي؟ دي لوحدها بتدي اثر نفسي. فما بالك بقى لما تطلع الحاجه منك تروح شايفها قدامك تمارس مهمه تانية اسمها التشخيص. لما طلعت الحاجه منك، ايه ده؟ هي دي؟ ده انا كنت فاكر حاجه تانية. بقى هي دي اللي عامله لي قلق ومش عارف ايه. فبدات تشخص حاجه كانت تايهه جواك وانت مش عارفها، لما طلعت منك عرفت كان في ايه بالظبط. يبقى اول ثمرات التعبير حاجه متعلقه بنفسي اللي هي التنفيس والتشخيص. طيب في حاجه متعلقه بالاخر، دي هتستغربها شويه، بسميها الصدقه. ازاي الصدقه؟ انا اتصدق عليك بان احمل عنك كاهل ان تتعب نفسك في ان تقرأني تاني. يعني انا ما بشغلكش وما بتعبكش انك تقراني، ده انا بديك نفسي على طبق من ذهب. ويا ريت الازواج يفعلوا ده. يا ريت الزوجه تتنازل عن عزه النفس والكرامه الانثويه واحسن يفتكروا ومش عارف ايه، ومامتي قالت لي لازم هو اللي يحبك ويفهمك. ده كلام فاضي. جوزك عندك حاجه معينه، قولي له انا محتاجه كذا وكذا، انت مقصر معي في 1 2 3. انت عندك حاجه، ما تقولش هي هتفهم لوحدها، لا مش هتفهم لوحدها. تصدق عليها بانك ترفع عنها هذا الحمل وتقول لها انا عايز كذا. فما بالك لما الصدقه تتعدى الى ما هو اكثر من ذلك. انت ريحت المقابل وقصرت الوقت والجهد اللي كان هيوصلنا المشاكل. طيب بل واكثر من ذلك، علمت الاخر عن نفسك درس معين ممكن يتعلم منه حاجات كتيره لانك تواضعت وكسرت الكبر اللي جواك. ازاي؟ هو من اكثر المشاكل اللي ممكن او العقبات اللي ممكن تخليني لا اعبر عن نفسي ايه؟ شكلي قدامك، الحرج، المش عارف ايه. ده كبر.
كبر خفي. الحرج كبر؟ كبر خفي اللي هو انا هيبقى شكلي ايه قدامهم لو انا عبرت؟ هيقولوا ايه ده طلع بيفكر في مش عارف ايه، ده احنا كنا فاكرينك يعني اعقل من كده. لا يا حبيبي انا مش اعقل من كده، انا عندي كده. هديك مثال. في قصه اسمها قصه الملوخيه. طيب دي بقولها دايما في المحاضرات والدورات. جات لي واحده للاسف واصله لمرحله الطلاق مع جوزها. فقلت لها ايه الحكايه؟ قالت لي ما بيحبنيش ومش عارف ايه. عرفت ازاي؟ اساله. قال لي يا دكتور اخر مشكله حصلت كنا احنا قاعدين في البيت وعملت لي ملوخيه. فسالتني ايه رايك يا حبيبي؟ فقلت لها جميله جدا. طبعا يعني انا يعني بلهجه اهل البلد المهم جميله جدا. قالت له بس كده؟ قال لها يا امير جميله جدا جدا. طيب قالت له بس كده؟ قال لها طبعا. فراحت انفجرت. طبعا ما انت ما بتحبنيش بيقول لي انا بديت اراجع نفسي، هو حصل ايه؟ ما احنا كنا لحد 10 دقائق كويسين، في ايه؟ فقلت لها ممكن اسالك سؤال؟ لما حطيت طبق الملوخيه كنت عايزه ايه؟ قالت لي ممكن يخرج. قلت لها انت هبله؟ انت عايزه جوزك اقرب المخلوقات لك على وجه البسيطه يخرج عشان تتكلمي مع شخص غريب عنه؟ انت عارفه ده بره هيفكر في ايه؟ هي دي بتقول له ايه؟ قلت لها ولاحظ للاسف يعني مدى السذاجه والغباء. قلت لها لا طبعا هتتكلمي في وجوده، قولي. قالت لي اصل انا خايفه لو قلت هيقول ايه ده انت سخيفه للدرجه دي؟ قلت لها طب قولي لي كنت بتفكري في ايه؟ قالت لي بصراحه كده اصل احنا قبلها في كام يوم كده كنا عند مامته وعملت له ملوخيه، ولا يا ماما على ايامك والملوخيه بتاعتك ومش عارف ايه. قلت لها ايوه. يبقى انت حطيت الملوخيه ليه؟ عشان نفسك تسمعي منه نفس الكلمتين. انت الملوخيه بتاعتك بتطغى على الملوخيه ده انت ده ماما ولا حاجه جنبك. قلت لها ده اللي كنت عايزاه مش كده؟ قالت لي اه. قلت لها يبقى انت سخيفه ولا لا؟ قلت لها لكن تصوري لو انك عبرتي بكل بساطه من ساعه ما حصلت المشكله، او مش المشكله، لما كنتوا في بيت مامته وطلعتي قلت له هو انا ليه بشعر كده انك انت بتبقى مبسوط قوي لما بتاكل عند مامتك بس لا اشعر بتاعتك دي في البيت؟ لو بس التعبير ده حصل ما كناش وصلنا لهنا. ايوه صحيح. ده مثال بسيط. فما بالك بقى لما انا قاعد مع واحد صاحبي عمل موقف معين، طب لو انا عبرت في وقتها التعبير واحده من اهم ما يمكن ان يؤدي به حاجه انا بسميها فقه الان او وعي اللحظه. لو انا عبرت في لحظتها لن اقع في حاجه اسمها ترحيل المشاعر. اللي هي ايه؟ انا شعوري دلوقتي ان انا متضايق منك ما عبرتش، بعد كام يوم انا معاك مبسوطين ما قدرتش اتبسط. ليه؟ لانه لسه المشاعر بتاعت قبل يومين رحلتها معايا. في حين لو عبرت عنها وقتها كانت المساله عدت وخلاص. تمام. طبعا البعض هيقول لي طب افرض انا عبرت يا دكتور واللي قدامي زعل مش عارف ايه، ده هنتكلم عليه بقى في التخليه، هنفصل فيه شويه. انما اللي كنت عايزه يبقى واضح في الجلسه النهارده انه طالما انت عندك حاجه يبقى لازم تعبر عن الحاجه دي. طب ما هي حاجه الحاجه؟ التعبير. ايه هو التعبير؟ قلنا حمل كذا كذا. والتعبير ده اهميته لنفسي تنفيس وتشخيص، وللاخر انا اتصدق عليه بان احمل عنه كاهل التعب في اخراج ما لديه. والكلام ده كله هيريحنا وهيختصر وقت كتير في عمليه التواصل وصولا الى صحه نفسيه في التعامل عندي وعند الطرف الاخر. وقلنا انه الناس كتير بتهرب من موضوع التعبير عن نفسها عشان عندها نوع من انواع الكبر اللي هو الخجل. الكبر الخفي. انا بسميه الكبر الخفي. الكبر الخفي. هل في اسباب اخرى؟ غالب الاسباب انه يا اما هو ما بيعرفش يعبر عن نفسه، ما تعلمش يعبر عن نفسه، من الصغر اتقال له اسكت يا ولد عيب انت عايز نفسك حاجه، فخلاص بقى دايما بيكتم وخايف يعبر لحسن يتفهم غلط مش عارف. فيا اما ما اتعلمش، يا اما انه ارتبط عنده التعبير بردود افعال سيئه وبالتالي بقى الرابط عنده سلبي، يا اما وصلت الحكايه الى انه لما عبر الناس زعلوا فهو يخشى على زعل الناس اكثر من خشيته على نفسه. طب هو اللي بالفعل متاثر بحاجه زي كده في تربيته وهو صغير كان بيتعاملوا معاه بالشكل السيء ده، وهو دلوقتي عايز يكسر الحاجج ده ويقدر يعبر عن نفسه. ده هنتكلم عنه في التخليه ان شاء الله. طيب جميل. فهنأجلها لحد ما نتكلم عن التخليه. طيب هل موضوع التعبير له علاقه بالحيل النفسيه والخداع؟ لما هنتكلم عن التخليه هنتكلم عن المخادعات والحيل النفسيه، لكن نعم لازم يعرفوا يعني او لازم تعرف انه التعبير متعلق جدا بالحيل النفسيه.
انا ممكن اعبر عن نفسي، بس اعبر عن نفسي بطريقه ملهاش اي دعوه بالحاجه اللي جوايا يعني على حقيقتها. فانا عايز اكلمك في الشرق، اروح جايب لك مثال في الغرب. عايز اقول لك ان انا مثلا بحبك، يعني خليني انهي بالحاجه دي برضو للمتزوجين، ويعني نقفل جلسه النهارده. انا بقول للرجاله دايما: من قوامه الرجل ان يعلم ان المراه لا تعني كل ما تقول. تاني: من قوامه الرجل ان يعلم ان المراه لا تعني كل ما تقول. ازاي؟ انا بقول دايما الست لما تقول لك انا بكرهك، انا بكرهك، مديها شويه كده، هي قصدها ايه؟ انا بحبك للدرجه اللي مخلياك اكثر شخص على وجه البسيطه تخليني متعلقه بيك لدرجه ان انا بكرهك. معقول؟ لكنها تؤمن بالاختصار، فتروح جايبه كل ده وقايله انا بكرهك. كنت قالت انا بحبك اسهل. لكنها لم تتعلم ذلك، واتفهمت للاسف خطا. خدي بالك، لو قلت له انا بحبك هيروح يدور على واحده ثانيه ومش عارف ايه وكم. لو قالت لك طلقني، مديها شويه، انا عايز اختبرك واختبر حبك ليا واشوف انت متعلق بيا لدرجه قد ايه، لدرجه ان انا لو قلت لك طلقني 100 مره مش هتطلقني. ها طلقني. المفروض الراجل اختصر عبقري كل يفهم. الكلام ده. والمشكله انها تتصور انه هيفهمني. لا، مش ده. عشان كده التعبير يريحنا من كل الكلام ده. كده الجلسه الجايه بقى محتاجه وقفه كبيره مع التعبير. لا، هو احنا يمكن نتكلم في كل ده في التخليه، لكن اظن بس ان اللي انا عايز الناس تعرفه انه التعبير متعلق بالحيله النفسيه، لكن ازاي يعني انه نعالجها ازاي ده بقى في التخليه ان شاء الله. ان شاء الله. يا اهلا وسهلا، يبقى نتقابل بكره ان شاء الله. ان شاء الله. شكرا. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.